الجزء بيبدأ مع ميجين اللي بتشوف انها نامت في بيت جيونغ اصلا ومش بتعرف تخرج خالص علشان بوظت الباب، وبتحاول تخرج قبل طلوع الشمس علشان تتحول لرمسان. وبالفعل ان الشمس بتطلع على طول وهي في النافذه، وبيصدموا من اللي بيحصل ده اصلا. بس انها بتقرر انها تطلع على طول لفوق لشقه صاحبتها، وهو بيحاول يمسكها ويمنعها بس مش بيعرف وبتضربه، وبتطلع هناك بالفعل وبتروح ليونغ اللي بتتصدم منها. بس ان ميجين بتتحول قدامها وبتقرر تدخلها بالفعل. فهنا يونغ بيكون لسه مذهول عشان نسيت شنطتها، والإمسان بتكون هناك وتعبانه بعد اللي حصل ده، ويونغ مش مصدقه اللي حصل وانها ازاي تسكر وتدخل بيت جيونغ ومش عارفه ان ازاي الشقه دي مسكونه اصلا. وبتقرر تتجاهل كل حاجه، وبتعرف انها شربت كتير عشان حياتها بقت صعبه، وبتكون خايفه عشان يونغ يعرف انها مجنونه ومش عارفه تقول له ايه اصلا. بس يونغ بتروح وبتشك انها وقعت في حبه وعايزه تخليه يعجب بيها، وبتروح تسيبها الحمام وبتمشي. فميجين بتشوف باب بيرن وبتلاقي جيونغ بتتصدم، وبتروح جري عشان تخليها تطلع بس بترفض تخلص حمامها. وميجين شايف انه لسه موجود وبتكلمه في انها مشغوله وتمشي، وعلشان كده بيقرر يسيب حاجتها بره ويمشي. وبالفعل تتخفى وبتروح تاخد حاجتها بسرعه، وفجاه هو بيكون موجود اصلا وبيشوفها وبيستغرب من وجودها في المكان ده. فهنا يونغ بتيجي وبتلحقها انها خالتها وبتعيش معاها وان هي صاحبه ميجين. ولما بيكون عاوز يشوفها بيمثلوا على انها في الحمام، وبيرفض انهم يندولها اصلا. ولما يونغ بتشوف اهتمام جيونغ بيها وجايب لها علاج، بتعرفوا ان ميجين بتقول عليه كلام كويس، وده بيخلي الإمسان توقفها. وبيدخلوا وسط استغراب من وونغ، فبتكون فرحانه جدا باللي عملته وشايفه في انها مش شاطره في حاجه غير انها تعمل مشاكل اصلا. بس يونغ بتهون عليها وبيفرحوا هما الاتنين سوا. فجونغ بيروح يفكر في اللي عرفه وانه عاملها بقسوه كبيره وبيكون حزين. فهنا الإمسان بتشوف انها كلمت وونغ نص ساعه ومش عارفه هي كلمته من رقم لسان ولا من رقم ميجين، وبتلوم نفسها كتير. بس يونغ شايفه في ان النسيان هيكون افضل علشان تعرف تتعامل معاه في العمل، وبتفضل يونغ تتريق عليها وعايزه تحسن مزاجها اللي باظ ده. فبنروح لجيون اللي اول ما بيشوف الشخص اللي بيقنع ده بيجيله فوبيا، وبيقولوا انه مات خلاص. بس الراجل ده بيجي وبيزعق فيهم علشان هما جمدوا حسابه البنكي، وده بيأثر في وون جدا وبيمشي عشان يروح ياخد علاج خاص بيه ومش بيلاقيه خالص. وبيقرر يتصل بمساعده واللي بيكون شاله ولا حسب طلبه، وبيتضايق اكتر بس بيلاقي برشام واقع، فبيقرر ياخدها عشان يهدى شويه من اللي عنده ده. فهنا تشا بيوقف لمسان وبيقرر يسأل عن الشخص اللي كان شغال قبله واللي اسمه هيون، وعاوز يعرف سبب استقالته، وبيكون بيتكلم معاه بيركز فيها، والراجل ده بيكون غريب فعلا. فبنروح لتشيون اللي بتحقق في القضيه، وبتلاقي في انها مش قادره تحدد سبب الوفاه، وبتكلم كون عشان لسه مش عارفين نوع العجلات الخاصه بالعربيه وعاوزين يوصلوا للقاتل. وبتتضايق اكتر لما بتعرف ان جوانغ عارف بالقضيه دي اصلا، وبيفضل كون يحقق فيها. فبتروح للمكتب وبتسال عن جوانغ وبتكون متضايقه، بس دوك بيتكلم معاه وبيحاول يهدي الموضوع. بس تشون بتلاقي ان كلامه مش بيضحك، ولما بتشوف الصباره لوينغ ده اللي مصان بتتضايق، وبيروح يواجهها بده وبيحرجها وبتمشي وشايف ان كلهم ملهمش لازمه خالص. فبيعدي الوقت ولمصان بتاسف لها اللي حصل او انها عملت مشكله ليه مع تشيون، بس بينكر ده على طول. وبتروح تدوله الصباره اللي تمت بيها دي وعاوزاه يتم بيها، وبتسيبها ليه رغم رفضه، وده بيأثر فيه وبيتابع انها كويسه. واوك بيجي وبيشوف اثار الضرب اللي على وشه واللي عملته في ميجين، وبتسمع كلام بينه وبين دوك، وبتلاقي ان جونغ كان متضايق من كلامها علشان يحرجته في الكلام وانتقدته بشكل كبير وعايزه تتجاوز اللي حصل وتقدم طلب استقالته. فان يونغ بتراسلها علشان في شخص عنده القطه، وبيقرروا يروحوا يشوفوها على طول، وبتقرر انها تمشي من غير ما تقول اي حاجه لاي حد اصلا، وده علشان تمشي في الميعاد. فهنا بتطلع بتلاقي السما بتمطر وبتحاول تركب العجله، بس جونغ بيجي بمظله بيحميها من المطر على طول وبتاثره، وبيعرفها في ان في اشخاص اوقات بيقولوا كلام غلط من غير قصد، وبتفكر في ان ده بسبب اتصالها ليه، وبتفضل تشرح له كل حاجه، وعشان كده بيشكر فيها وبيكون شايف الناس كويسه في العمل وفي كل حاجه وعاوزهم يشتغلوا بشكل كويس مع بعض. وبتفكر في انه بيجاملها قبل الفصل، بس بيكون عاوز انهم ينسجموا بشكل كويس، وبيسلم عليها وده بيبسطها كتير، وبتكون فرحانه وهي فايقتها من جن. فبيعدي الوقت وبيقرر يوصلها رغم انها كانت رافضه، وبتكون شايفه الوقت وعايزه تنزل وما يوصلهاش البيت علشان هي تتحول خلاص، وبتنزل جري واستغراب جونغ منها اصلا. فبتتحول بميجين وبتروح للمكان اللي شافوا القطه، وبتشوفهم وبتلاقي انها مش القطه بتاعتها، وعلشان كده بيضربوا الشخص اللي معاهم اللي قال انها صناعه محتوى. وميجين شايفه في ان القطه دي متصابه منهم
وعايزين منها المال وخلاص، وبيهددوها بيتلموا عليها وبيجبروها على ده اصلا. وفجأة جونغ بييجوا بيدافع عنها وبيكونوا سارقين القطة دي اصلا، وبيعرفهم بالعقوبة اللي هياخدوها بسبب السرقة، وبيقرر يبلغ عنهم وعلشان كده بيروحوا يمنعوه، بس بيمسكهم على طول، ولو حاولوا محاربته بيضربهم على طول، وبيرفض ان الشرطة تيجي وبيكون عاوز يتكلم معاهم قريب. فبتروح تطمن على القطه وتهتم بيها، وبيكون جاشن كان بيدور على قمصان وبتتاسف ليه على انها ما ودعتهوش، بس بيلومها عشان بتسكر وده بيبقى غلط عليها، وبيطمنها عشان ساب الشباب دول وناوي يقابلهم من جديد. فبتروح تدي القطه دي لمكان القطط عشان يهتموا بيها، علشان هو اتاذى كتير، وبتمشي مع وونغ اللي عرفته انها بتدور على قطتها وبتتكلم عليهم ان القطط حاجه كويسه، وبتقول نفس كلام خالتها وقت ما كانت معاها، وبتهتم بالقطط وبتعرفها معلومات عن القطط انها مش بتنسى الاشخاص اللي بيحبوها خالص، وبتعرفها في انها شبه خيتها جدا بس اختفت ولسه بتحبها وبتشتاق ليها. فبيعدي اليوم مع لمسان اللي بتشوف الطلاب ودوج بيزعق فيهم وبيقرر يتهمهم بالمخدرات، بس بيشوفوا انهم كبروا اصلا وبقوا بالغين، وده بيعصب لمسان، بس ونغ بيكون عاوز يعرف هم جابوا لصقات المخدرات من امتى، وعلشان كده بيروح يقول لهم حكايات كتيره وبيكونوا مش فاهمين كلامه، بس لمسان بتروح تشرح انه كان بيلعب مع بنت وقابلها على ارض الواقع وبيستغلوه، وكانت البنت دي خرجت معاه وخانت علشان هياكلها، ووقتها هم اللي دول ملصقات المخدرات دي، وبيعرفوا اسمه بيتخيلوا ان لمسان هي اعلى رتبه في الشرطه باللي عرفته ده. فبنروح لتشونغ وتشين هم ماشيين في السوق سوا ولابسين حاجات للبرد، ومش بترد على حد بس بتكون فخوره علشان بنتها اللي جابت لها الهديه دي من العمل الحكومي. فتشين بيتكلم مع دو وشايف انه بخيل، وبيتصدم لما بيعرف ان جونغ مدعي عام، وخاف يقضي لما يعرف ان شقته مسكونه، وبيقرر يستناه ويقابله عشان يعرفوا عن الشقه ان مات فيها حد ومسكونه، بس ده مش بيهم جونغ، وده بيفكر في انه بيحب الاشباح. فبنروح للسايكو وبيقطع الجثث، وخطته الجايه هي ميجين. فلمسان بتكون مع يونغ عند حمام السباحه وعايزاها تفرح شويه، وبتقرر تصورها عشان متابعينها، وبتكون فرحانه جدا، والشباب بتتقرب منها بس بتبعد لما بتشوف ان لمسان صاحبتها مش امها. فيونغ بيفتكر معامله اهل ميجين ليه وبيضحك، وبيروح يهتم بالصباره اللي لمسان ادتها له، وبيراسل ميجان عشان يقابلها، واللي اساسا بتكون تعبت من كتر التصوير ليونغ، وبتروح تجري تغير قبل ما شكلها يتغير، وبالفعل ده اللي بيحصل. وبتروح ولما الشباب بتحاول تتقرب منها بس يونغ بيجي، وبتكون يونغ هي اللي خلتهم يتقابلوا سوا، فبتروح تمشي معاه وبتنكر انها فاكره اللي حصل امبارح، والحقيقه انها بتكون رنت عليه وهي بتغني واتكلمت عن لمسان كمان، وبتركز فيه وبيكون قلقان انه شغال معاها عشان هي شبهه، مفيش مكان تاني ليهم، وبيركزوا ببعض. فبيعدي الوقت وبيقرروا يتعاونوا مع لمسان عشان تتابع الالعاب دي، وبيحط خطه خاصه بيهم وبتنجح في التواصل معاها والمقابله، وبيفرحوا كتير لما بيعرفوا، وبتروح ليونغ عشان تمكيجها اصلا، وبتقابلها قبل ساعه من الغروب، وبيقرر ان وونغ يروح وما ياخدش لمسان لهناك، وبرغم كده بتقرر تروح تتابع، ومستنيين وصول البنت دي واللي بتوصل، وبتروح لوونغ وسط متابعه من دوك ولمسان وبتعجب بيه، وبتروح تقرب عليه وبتلمسه، وبتكون شايفه انه كويس، وده لغايه ما بيتضايق وبيقرر يروح الحمام، بس البنت دي بتحط له مخدرات، ولما ميجين بترن عليه بتاخد فونه اصلا، ومن هنا ميجين بتتحول وبتدخل وبتحاول تحذره بس مش بيعرف، وعلشان كده بتروح وبتفضل تمثل لغايه ما بيجي يشرب، وهنا بتحدف الفراخ دي وبتجري عليه، والجزء بيخلص على هنا. فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.